يا عرفتوا كيف شباب؟ كان في ينزل الاسد. لا خلص سكر ال live، عم نشوف من هون. عم كبسها. هي قصة المشكلة، حزروا شو كان يا جماعة، انتم ما انعرضت. هي قصة المشكلة، قصة المشكلة انه كنت عم بحكي انا وعلي وعم بمزح معه هيك وشده ويشدني وكذا ومدري شو، عم اجت هي قالت لي خلص لا تمزح معه، عرفتوا كيف؟ قلت لها عم بمزح معه خلص، انه انت ما تتدخلي بيني وبين علي، قام انزعجت هي، عرفتوا كيف؟ ايه وصارت المشكلة وقصص وكذا وحليناها. يعني انا اكيد بحبها. شو مش تسرس، مش تسرس. يا ما عم بكبسوا. ضحكتم قلبنا انت وندى اليوم. ان شاء الله دوم بضلكم تضحكوا يا جماعة. بس بدي طلب منكم اخوي، بس اول ما نفتح live بس نكبس كتير منيح مشان البلاغات او القصص او كذا ما تأثر علينا، بس مشان نضل فاتحين live وعم ندردش سوا. هلا مع مين بدي اطلع انا سكلت عليها؟ نطلع هلا بنطلع افتح لنشوف مين في. لا تزعلنا. هلا بدي اسوي لك هون عادي، اذا صيحت ما في حدا؟ مستحيل اخليها تنام زعلانة مني. عادي اذا صيحت هون؟ عادي يا زلمة. والله كويس. مستحيل خليها تنام زعلانة أصلا.